حنايا مربيين الوالد الله يرحمه ربنا على نفس الوطن، فهمتي؟ خصوصا الحمد لله ربنا اكثر من دابا الناس بزاف كتسمع الشمال ولا الشرقي ولا شي حاجة. حنايا الحمد لله المغرب واحد، فهمتي؟ المغرب واحد، حسيمه حتى الصحراء، فهمتي؟ كنتمناو الانسان نديرو اليد في اليد، نشجعوا المغاربة ديالنا اللي كيعيشوا هنا في البلاد. خص الانسان يكون عنده واحد positif، خص دائما يكون عنده الامل، فهمتي؟ فوز فوز فعلا. وحنايا هادشي اللي مهم بزاف بزاف الناس دابا، خصوصا حنايا في الكيك بوكسين كتشوف الناس كتقول لك الدورو الدورو الدورو. الانسان ماشي الدورو، الانسان خص يكون عنده رغبة. رغبة ما هو رغبة؟ هو النفس. النفس الانسان الا عنده شي امل، شي امل بغا يوصل، خصو يدير المجهود ديالو، خصو يضحي يضحي على العزيمة. دابا هادشي اللي بغا دابا حنا كنديرو كل عام باسم سيدنا محمد السادس، كنديرو كيك بوكسين في طنجه. اي عام كنديرو، العام اللي فات دارو في شهر 8. بغا نشجعو المغاربة اللي كيلعبوا هنا في المغرب، نعطيهم الامكانية ديالهم، فهمتي؟ يوصلوا واحد ال niveau بحال اوروبا. هذا هو المهم بزاف. Thank you. شكرا ومرحبا.